اليوم جايبين لكم انا ولولو حلقة unboxing. تحدي ايش لولو؟ تحدي شيء شوفكم، لكن المتابعين حاضرين. يلا 3 2 1. طيب يا جماعة هالهدايا هلا شوي لولو متحمسة كثير، بس مشان نفتحها ونجربها قدامكم. فيلا نبدأ بالهيدا. هاي المنتج اسمه Pie Face Showdown. منى اسم الناس، منى اسم الناس. طيب اول شي لما فتحناه لقينا هدول تبع ال buttons، okay، ولقينا هاي تبع الايد اللي هاي اللي هاي نركبها هون بعدين تلف وهيك. هاي كمان القطعة الثانية. يلا لولو جاهزة؟ ايه يلا let's go. طيب يا جماعة هلا رجعنا لكم بعد ما ركبناهم. هلا شوفوا شكلها كتير حلو. وطيب يا جماعة هذا المنتج الثاني اسمه شو اسمه لولو؟ شافران. شافران. نحاول ناكل هيك، وهي طبعا هيك بتلف وتلف وتلف، ونحن لازم نحاول نلتقط ال fruits. فيلا نروح نجيب ال fruits. طيب يا جماعة رجعنا لكم بعد ما ركبنا ال fruits. شوفوا هاي في هون مارشميلو، هون كمان في هون مانجا، في هون berry، هون كمان في هون اناناس. okay فهلا حنلعب اللعبة ولا ما في؟ ورا. ماشي يلا 3 2 1. اي لا. هالمرة راح نلعب أطول. أطول؟ 3 يلا 3 1. هالمرة وأجت ولا؟ ورا يا حتدخل. أيوة. يعني بس كنت تدود. طيب يلا 1 0. يلا هذا لولو. صدوري. ركبنا ليا. يلا 3 2 1. يلا يلا. يلا لحالي. يلا حاولي يلا. جولة ثانية. يلا جولة ثانية ما زبطت عندي. يلا 3 2 1. هاي. راسك لورا، راسك لورا. يلا يلا راسك لورا، راسك لورا. يلا يلا يلا. يلا يلا. ايه لولو اخذت واحدة. وشو كانت لولو؟ شو كانت؟ مارشميلو؟ ايه لولو اكلت مارشميلو. هلا صار دوري كمان مرة. 3 2 1. وينك؟ والله وينن؟ لك مانجو، لك الشوكة بس عم تجيني. واحدة مرة ثانية. يا ربي. 3 2 1. شو اكلتي؟ مارشميلو؟ اي لولو اكلت مرتين مارشميلو، انا اكلت ولا شيء. يا ربي. عادي تحسبي لي توت ولا ما تحسبي؟ بس. ايه بس الساعة 2:01. يلا عادي كفت لولو، كفت. بس يلا حاول. يلا. ركز. 1 2 3. لا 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 لا. هذه. هذا شوي. طيب يا جماعة، اجى هلا صاحبي حمادي. اهلين. إيه، هلا حنلعب كمان مرة، ان شاء الله ما تجي في وجهي قبل شوي. 2 3. شوف شوف النص حمادي. تعال game ثاني. يلا game ثاني، okay. طيب يلا هلا صار كمان مرة حمادي بده rematch. يلا. 1 2 3. مو كمان مرة. ايه حمادي أعطيك. والله شعرك وده حمادي. السفي بعينك. rematch. يلا rematch. 2 3. لا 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 وجه. 1 2 3. حمادي. بسرعة بسرعة بسرعة.